الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إخوان المولى، السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا كاملين بخير. الإخوان اللي تلتحقوا معنا لأول مرة للقناة ما ينساوش يديروا اشتراك كالعادة. اللي عجباتهم الفيديو يديروا لايك ويحاولوا يبارطاجيه، واللي ما عجباتهمش يديروا ديسلايك، خليو كومونتير صاحب ستيلو حمر ويقول لنا شنو اللي ما عجبهمش باش نصلحوا، لكن شي ما يتصلح. تبارك الله الإخوان اللي تلتحقوا معنا كل نهار، الله ييسر الأمور. مرحبا بكم. بغيت غير نقول لكم ندير هذا الفيديو باش نتكلموا على الكونسيبت الجديد اللي غاديه به القناه. دونك كما لاحظتوا ان الاسم راه تبدل، دونك غتبقى حاجه واحده اللي غادي تبدل اخرى. شفتوا ان راه بديت نلوح فيديوهات ديال الحمام. دونك راه كما قلت لكم قبل ما نقدرش ندير قناه ديال الحمام وقناه ديال الطيور، دونك غنشرك كل شيء في قناه واحده. دونك هي القناه اللي نتوما فيها دابا. بقات غير مساله واحده اخيره، وهي ان ابتداء ان شاء الله من اليوم ان غادي نولي نحط دي فيديو بالفرنسيه. دونك باش نسهلوا المأموريه على الاخوان واللي ما باغيش يتفرج فيهم واللي ما عندوش الوقت، راه الفيديوهات بالفرنسيه غادي يكون فيهم عنوان بالفرنسيه بوحدو، يعني ما غادي تكون مكتوبه فيه حتى شي حاجه بالعربيه، خلافا على الفيديوهات ان شاء الله اللي غادي يكونوا بالعربيه، واللي هادوك ان شاء الله غادي يكون العنوان بالعربيه كالعاده، ونقدر نزيد فيه بعض المرات العنوان بالفرنسيه، ولكن غيكون فيه العنوان بالعربيه. دونك الا دخلتوا ان شاء الله وشفتوا شي فيديو تلاح والعنوان ديالو بالفرنسيه، هذا كتعرفوا انه توتالمون باللغه الفرنسيه. لا بان لكم العنوان بالعربيه وفيه بعض الكلمات بالفرنسيه، هذا تعني ان الفيديو راه بالعربيه. دونك باش غير نسهلوا الامور كما قلنا للاخوان. دونك هذا ما كان. من غير هذا الشيء راه ما تزادتش شي حاجه جديده، من غير اننا ولينا تندققوا اكثر وتنحاولوا نوصلوا المعلومه بطريقه اسهل. ما عرفتش هادشي واش انا تنجح فيه ولا لا، الله اعلم. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم الاخوان، هو التعاليق ديالكم واللايكات. راه تقدر دابا الواحد فيكم تجبان ليه ان التعليق او اللايك حاجه عاديه، ولكن انا بالنسبه لي راه تدعمني لواحد الدرجه اللي ما تتصوروهاش. راه الدنيا وما فيها كما تنقولوا. دونك من غير الناس اللي تتبارطاجي، حنا دابا تندوي غير على الناس اللي تدير لايك وتتخلي كومونتير، راه داكشي اللي تيزيد يموتيفينا اكثر باش نمشيو بالقناه للفوق وباش نحاولوا نديروا فيديوهات احسن. دونك شكرا للناس اللي ديما حاضره، شكرا للناس اللي تدير لايك قبل ما تشوف الفيديو، شكرا للناس اللي تدير لايك من ورا ما تشوف الفيديو، شكرا للناس اللي تشوف الفيديو كامل، والناس اللي عاطينا من وقتها واللي تسمعنا. ونتمنوا من الله نرجعوا لكم هذا الشيء ساعه الخير. كما قلنا راه هذا الشيء غير الموتيفاسيون. دونك نتوما راه تدعمونا، واليوم زعما ليومنا هذا راه ما كاين ما نعاتب عليكم، راكم دايرين اللي في جهدكم، والله يرحم بها الوالدين، الله يكثر خيركم كاملين، الناس كاملين اللي معنا. راكم عارفين، راكم خوتي وراكم عزازين عليا كاملين، وهذاك الشيء اللي نحاول كالعاده نحطوا فيديوهات في المستوى. دونك الله يسر الامور. تبارك الله عليكم والسلام عليكم.